سلام البنات، كي دايرين؟ بخير؟ j'espère تكونوا كاملين بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا الفيديو ديالي، مبروك عواشركم البنات، يدخل عليكم بالصحة والسلامة وطولة العمر وباش ما تمنيتو ان شاء الله. البنات، هذا الفيديو ان شاء الله غيكون spécial، اول مرة في حياتي غادي نديرو، غير زعما من عند ماما زعماتني وقلت انا غن partager معكم هادشي كيف ما جا كيف ما جا. البنات، غتقبلوا عليا. غادي نوجد البنات الحلوة وغادي نوجد مسيمنات وغادي نوجد كيكه، ولكن واش غنوجدهم كاملين اليوم؟ غتبقاو معايا، فيما غادي نوصلوا غادي نقول لكم. الا كانت باقا ليا شي حاجة غنكملها غدا ان شاء الله. الفطور زوين، واخا ما كاينش بحال الفطور ديال المغرب. عرفتي داخلاني واحد البكيه، ولكن ما باغاش نبكي، بغيت نبقى فرحانة معاكم. درنا الدقيق. عرفتوا البنات، بغيت ندير مسيمنات يكونوا صغيورين، قالت لي ماما دايرين صغيورين. درت الدقيق، نيت ندير quantité كبيرة وكنديرها في الفريكو، نبقى كل مرة كنسخن بحال الخبيزات. والله تنفعوني، كنديرهم، درتهم في سميتو فريكو صافي، بقيت كناخذ منهم كل مرة. هادشي البنات مؤخرا وليت كنشرب بزاف، ما عرفتش مناش. عندي العجانه البنات كنخدم بها، شنو عجنت بها داك النهار الخبز، ولكن بغيت نعجن بيدي، ما عنديش قصريه، باغا دابا قصريه وطاجين. نقلب منين غادي ناخذهم. كيرتاح، وشعلت الفران باش غنديرو الحليوه. الحليوه غندير ريشبوند، شفتو في واحد الفيديو كتبين بطريقة زوينة. 4 البيضات غندير ريشبوند باش نبين لكم مزيان هكا. 4 البيضات، 1. يا البنات راني اول مرة البنات، شو راح اعمل؟ 2 3 4. جوج كيسان ديال السنيده كبار. داكشي اللي دارت غنديرو، ماشي نفس الكيسان ولكن quand même كبار. قالتلك جوج. غنديرو قبيصه ديال الملحة وجوج كيسان ديال الزيت. شوفوا ال vanille عندهم كي داير. نديرو هي قالت جوج ساشيات ديال ال vanille. الكاس ديال الزيت وزائد كاس اخر وحنا كنحركو. الحكاكه ما عنديش، كندير هكا صغير قطع صغيورين باش يعطوني النسمه ديال الليمون. اش غندير؟ صافي نخلط الخليط. عرفتي واحد الفرحة فيا ما يمكنش. لا غير زعامه من هاد ماما وصافي. الكيسان ديال الدقيق. وحاش غتكدني هاد البواطه اللي ماشي البواطه هادي اللي كنخلط فيها هاد البانيو. ها واحدة، يا كلشي تدفك ماشي مشكل، المهم تصدق ليا وصافي. الروينه غتجمع. سطيع دايرة الزيت باش ما تلصقش ليا. هاكا تشات يا ربي يا ربي، عشان ما كتصدقش ليا الحاجة كنتعصب. J'espère تكونوا كاملين بخير وعلى خير. النهار الثاني في ال vlog. النهار الاول كملت معكم، ما كملتش معكم اصلا داكشي، عييت بزاف، طيبتو حطيتو ومشيت نعست حيت عييت. واليوم ضربت بواحد التحميمه مغربية 5 5، ديت معايا اصلا من المغرب تبريمو وواحد الدواء لشعري، ما نقولش لكم عرفتوا بعدا الدواء اللي كندير لشعري كيدير راه واعر واعر واعر، راه ماشي اشهار ما حتى شي حاجة، كنجري دابا 3 شهور وانا كنديرو، لقيت نتيجة. الا بغيتوها قولوا لي في les commentaires باش ن partager معاكم. المهم البنات خلوني من هذا الشيء نكملوا داكشي ديال تجهيزات العيد. المهم غادي نزوق اليوم معاكم الحلوة ما كملتهاش البارح. شوفوا الناري كيجيكم، واخا حمرتها شوية ما خصهاش تكون محمرة هي، ولكن الريحة هائلة هائلة. ونسمن نسمن. علاش ما بغيتش نخلي الحلوة وداكشي كامل حتى الغدا، غادي نتدرك بحال نسمن. خا نسمن ما صدقش ليا كيف ما مولف كيصدق ليا، قسما بالله البنات كيصدق ليا احسن من هذا. شوف والله مولف كيصدق ليا احسن من هذا. هاد المرة خليتو خمر ليا بزاف، كي ماشي مشكل، انا اصلا كنديرو في الفريغو كنبدا نسخن فيه. الف هنيه وهنيه يا لالا فاتي في العماريه. بانت وحده محروقة البنات، ما محروقاش راه ما هي محروقة، ولكن الفران راجلي كيضحك عليا، هي عجباتو وكيضحك. دابا البنات الفران عندي ما كنعرفش كيفاش نخدم لتحت، حتى عرفت كيفاش حتى الاخير. وعتقت داكشي اللي غيتعتق. دابا هادو غنزوقهم ما غيبانوش، كاين مزيان مزيان. المسمن البنات درتو في الفريكو باش يبقى ليا، درت ليه السلوفان ودرتو في الفريكو، راه وريتو ليكم. دابا غادي نزوق هادشي وغادي ن partager معكم، نجلس هنايا في الصالون ون partager معكم، حيت ما نقدرش نصور وانا واقفه، وانا اصلا دخلت الحمام ويلاه كلت راسي. بلا ما تقولي البنات في التعاليق علاش راجلك ما يديكش الحمام. البنات في السعودية ممنوع، ما كاينش الحمام مغربي هنا، ما كاينش. الا بغيتو يجيو عندكم للدار، وانا اش غدير بيا دي في الدار؟ اصدق انا اللي حاكه لها، ماشي اللي حاكه ليا. وفلبينيه والله ما تكون مغربية الا حكات لكم مزيان. فحالي انا جايبه معايا كلشي، الداد والحنه وكلشي، الصابون البلدي. سكتو فيا الهضرة بزاف، اجيو معايا باش نزوقو. ما كاينش بحال الجلسة في الارض، نبان لكم عالية ولكن باش نبين لكم البنات لتحت هنا ضروري نشرب عويصر. خارجه من الحمام سخفانه. ندفك شوية هنا، نديرش كلشي في الاخر يشيط. نزيد راه مسخ والله، حتى حاجة ما بحال ديال المغرب والله. هانتوما البنات درت هنايا confiture، ما ديوش عليا، غادي نديرو هنا. وهنا البنات غادي ندير الحلوة. السخفه فيها ما عرفتش علاش. هانتوما البنات بسم الله، هذه مالها شوفوا فاتي ولات وحده اخرى. تهضروش معايا هاد الساعة، كثرت الفرحة surtout فاش كتصدق لكم شي حاجة. صوبتها هنا وزوقتها. وانا فرحانة ما كديني فرحه. شوف صافي غنديرها دابا في الثلاجة. عرفت اليوم نكمل كلشي. هنايا كنت كنهضر مع ماما وراتني غندير كيكة. درت هنا البيض، كلكم كتعرفوها غير انا ما كنعرفهاش. ثلاثة البيضات، ما عندي مول صغير، ثلاثة البيضات وسنيده والزيت وخماره، ماشي خمارة، فانيلا والحليب. صافي طحنتهم، نعاود نطحنهم معاكم. هنا الغربل الغربل الغربل. وهنا البنات في المول ديالي صغيور بدي انا وراجلي، درت الزبدة ودرت الدقيق. غادي نكب الخليط هنا. انا ضروري نشم، ضروري. البنات عييت، ما ديوش عليا. المهم حطيت الكيكه ديال فاتي، ما بقاتش فاتي بيوتي، ولات فاتي كوزينه ولا شي سميه اخر قولوا لي. درت الكيكه في الفران طيب، غادي نوريها لكم. يعني طلعت فنه. زوقتها، درت ليها دانون ودرت ليها واحد البسكوي طحنتو وزوقتها به. هادشي جات فنه فنه فنه، طلعات وفرحت وما هبطاتش وكلشي وما تحرقاتش ليا. هي هذيك في الطياب. ساليت كلشي. الحاجة الوحيدة اللي ما درتش هو البغرير، عييت بزاف ضروني رجليا، صافي ما درتوش. درت الحلوة ودرت كيكة مسمن. اصلا غادي نكون غير بوحدي في العيد حتى راجلي ما كانش، راجلي خدام يعني. مهم شوفوا عينيا بعدا راه شبعت بكا، ما عندي ما ندير. اجواء ديال المغرب ما كاينش في حالها، كذب لكم كذاب. المهم راجلي جاب لي الحنه، نوريكم باكيت الحنه، وجاب لي هاد اللصاقات وغنديرهم معاكم. ما بعرف شو راح اعمل في الاول. نفتح بعدا هادي، صراحة انا ما عارفاش كيفاش كتستعمل ولكن نجرب معاكم البنات. اهم حاجة ما يبقاوش يدي خاوي. غندير هادي، غنديرها هنا. بسم الله. نقاشة فاتشي باش نجيب مخيط اخرى. هكا باش يبان لكم. وخديت الجلابه ودرت الطفران، يعني كنقاد على الحالة، كنستيكي عليها. دابا راه تكسيت البنات، خديت الحوايج ديال العيد، غادي نبارطاجيهم معكم في فيديو جديد. عرفتوا البنات كتعجبني ريحه الحنة بزاف. ما عرفتش واش ندير شي حاجة هنا ولا لا.